وحلقة جديدة من حلقات حكاوي تاوي. النهاردة الحلقة الحقيقة بعنوان التجني على السياحة المصرية بالذات. الحقيقة بنشوف فيديوهات كل فترة كده، يطلع فيديو لسائح بيشتكي من مصر وبيسيء لمصر، وان هو مش عارف ما وجدش تعاون، وان هو حصل له حاجات كده يعني، موجودة كلها طبعا على النت. او سائحة، اخر حاجة كانت واحدة امريكية، سائحة امريكية اعتقد انها من اصول اسيوية، بتتكلم انها تعرضت لمضايقات في مصر، وانها ما كانش حاسة بالامان، والناس بتبص عليها قوي او بتركز يعني نظرها عليها، وحاجات من هذا القبيل. والحقيقة طبعا بعض الناس بيستغلوا الفيديوهات دي ويروجوها، ويعني يعملوا دعاية مضادة للسياحة المصرية. وهي الحقيقة الفيديوهات دي أنا من وجهة نظري إنها متعمدة، ومقصود بيها الإساءة للسياحة المصرية بالذات. ليه بقى أنا بقول الكلام ده؟ لأن السياحة المصرية، إحنا كشعب، الشعب المصري يمكن من أفضل شعوب العالم في التعامل مع السائح. وبشهادة السياح نفسها إن هم يقولوا الشعب المصري شعب ودود ولطيف ومتعاون. عندنا بعض النماذج طبعا بتبقى بتسيء للسياحة أو بتتصرف بشكل غير لائق، ودي الحقيقة بتلاقي يعني مواجهة مباشرة من المصريين نفسهم، وبتلاقي برضو من شرطة السياحة يعني على طول يعني بتقبض على الناس دي، وبترجع حق السياح، وبتحرص على ان السايح ما يتعرضش لأي مضايقات أو أي عمليات نصب أو تحرش. فعشان نفهم الموضوع برضو أكتر، السياحة هي يعني بتيجي مثلا، السياح بيجوا ازاي مصر؟ اولا في السياح اللي هي السياحه الطبيعيه المنظمه، اللي هي بتيجي عن طريق شركات السياحه، بتيجي عن طريق الشركات الاجنبيه اللي بره في الدول الاوروبيه وفي اي دوله يعني، بتنظم الرحلات دي مع شركات سياحه مصريه ببرامج معينه، بتواريخ، بحجوزات، بكل حاجه بتبقى معموله. والشركات المصريه اللي هنا بتبقى مسؤوله عن السايح من الالف للياء، ببرنامجه من اول ما بتقابله في المطار لغايه ما بيرجع تاني يسافر بلده. وهنا الحقيقه السايح يعني بيخدموه يعني خدمه 24 ساعه، وبيعملوا على راحته، وما بيتعرضش لاي مشكله. ولو حصل حتى وتعرض لمشكله من بعض حتى العاملين في المجال السياحي، بمجرد ما يحصل بلاغ لمكتب شرطة السياحة، على طول الشرطة بتحقق في الموضوع وبتجيب حق السايح. دي نقطة. النقطة التانية ان السياحة بقى اللي هي مش منظمة، السايح اللي جاي على حسابه، يعني حاجة تذكرة طيران وجي دخل خد الفيزا وداخل مصر. طيب السايح ده لازم السلطات او شرطة السياحة او السلطات في البلد في المطار بيعرفوا هو جاي رايح فين وجاي منين وهيقعد فين. ما هو مش هينفع اي حد يخش البلد كده ومحدش يسأله انت رايح فين ولا جاي منين، وينزل مثلا براحته كده يروح اي مكان يصور فيه ويعمل ما بداله يعني. فده مش موجود في اي دولة في العالم. فلازم يبقى معروف هو رايح فين وجاي منين، وفي اماكن ممنوع التصوير فيها. ده طبيعي جدا في اي دولة في العالم. والسياح نفسهم احيانا لما بيجي يحب يصور حاجة، بيسأل الاول المرشد اللي معاه او يعني موظف السياحة اللي معاه، ويسأله يقول له هل مسموح اصور؟ ممكن اصور؟ حتى لو هيصور شخص يستأذن منه قبل ما يصوره. يعني الموضوع مش فوضى ان هو يصور ناس ويطلع صورتهم على المواقع او ينشرها في اي مكان، وده شخص ليه حقوق وليه خصوصية. فهنا في حاجات ممنوع التصوير، ممنوع دخولها، في اماكن ممنوع دخولها.
وفي اماكن لازم يسألك انت رايح فين، ويشوف الباسبور بتاعك، ويشوف البرنامج بتاعك وانت رايح تعمل ايه. ده طبيعي جدا في اي دولة في العالم. لكن احنا هنا بقى بعض الناس تقوم عاملة فيديو كده، ايه، انا بعتقد ان هو يعني طبعا متعمد ومقصود، ان مش عارف كنا رايحين فين، ناس مصورين نفسهم في توك توك في ارض زراعية، وبيقول لك ان الشرطه معاهم. طب ده الشرطه كتر خيرهم ان هم راحوا معاكوا للمكان اللي انتوا رايحينه ده، وانت رايح ارض زراعيه او في وسط المزارع او في وسط بلد، قريه مثلا. بتعمل ايه في القريه دي؟ انت عايز تعرف على ثقافه الشعب، وعلى يعني حياته واكلاته وكل ده، اوكي، بس لازم يعني بطريقه منظمه، بطريقه ان انت يبقى في تصريح ليك ان انت رايح تزور القرية الفلانية عشان تعمل فيها تور او تعمل فيها زيارة، وتكون المعروف انت رايح فين وعند مين. لان مش معقول انت هتروح اي قرية وتعمل اي حاجة فيها ومحدش يعرف انت مين ولا بتعمل ايه. بعدين كمان عشان تأمين السايح نفسه، يعني احنا اتعرضنا يعني في فترات كتيرة قبل كده، كان عندنا السياحة في عز مجدها حصلت حوادث إرهابية. وبعض السياح طبعا انتوا فاكرين طبعا حادثة المتحف وحادثة الدير البحري في الأقصر، وحصلت مصايب الحقيقة وسياح ماتوا. كويس. فالشرطة المصرية أو شرطة السياحة بتعمل على تأمين السايح من أول ما ينزل من المطار لغاية ما يروح الأماكن اللي هو رايحها، الفندق، وفي الأماكن السياحية، لغاية ما يسافر بلده عشان يبقى في أمان، عشان ما يتعرضش لأي مشكلة أو أي عملية إرهابية. وبعدين نرجع نقول فين الشرطة؟ والشرطة مش مأمنة السياح، والشرطة ما عملتش دورها. فالشرطة السياحة موجودة في كل مكان في يخص السياحة، يعني في الفنادق في مكتب شرطة السياحة، في الأماكن السياحية. والسايح بمجرد ما يعمل بلاغ أو إن هو يتعرض لأي مشكلة ويروح لمكتب شرطة السياحة، بيتخذوا الإجراءات فورا وبيرجعوا له حقه. ومش عيب إن فرد الشرطة يسأل السايح أنت رايح فين، أو يسأل السايح يشوف جواز سفره، او ان هو يقول له ممنوع التصوير هنا. ده مش عيب ابدا، ده في كل اماكن، في كل يعني دول العالم بيحصل كده. فاحنا بقى هنقعد نجيب فيديوهات ونسيء للسياحة المصرية، واحنا بصوا السياح بيعملوا فيهم ايه؟ طب ليه ما بتجيبوش يعني آلافات بل ملايين السياح اللي بيجوا مصر وبيتبسطوا وبيرجعوا يشكروا في الرحلة ويشكروا في المصريين ويشكروا في السلطات؟ فيعني دي أولى برضو، يعني زي ما بتجيبوا دي هاتوا دي. كويس. لكن اللي بيحصل ان يعني بيمسكوا حاجات ويطلعوها ويعملوها يضخموها يعني لأقصى درجة، عشان في النهاية ضرب السياحة المصرية. وعلى فكرة ده يعني بسبب منافسة شرسة. السوق السياحي فيه منافسة شرسة بين الدول في العالم، والدول اللي حوالينا والدول اللي بره كلها بتنافس في السياحة. فمن مصلحة بعض الدول ومن مصلحة بعض الأماكن إن السياحة المصرية ما تنهضش، ما تشتغلش كويس، ما تجذبش أكبر عدد من السياح. فأنا يعني ده بقول الكلام ده عن تجربة وعن ممارسة. وبعدين حاجة تانية، الناس اللي بتزعل مثلا عشان في حالات مثلا بيحصل السايح بيتعرض لاستغلال او تعرض سائحة للتحرش. ودي حالات نادرة في مصر وبيتم التحقيق فيها فورا. ولو كانت السائحة دي اللي هي بتقول تعرضت للنصب والاستغلال والتحرش قدمت بلاغ بس في شرطة السياحة، تقول لهم ايه اللي حصل، يعني حصل معاها كذا، هيحققوا في الموضوع فورا، واللي ارتكب الفعل ده هيعاقب. هي الموضوع مش ان انا اطلع اقول كلام بدون دليل وبدون اساس لمجرد بس احقق شهرة واسيء للسياحة المصرية. فاحنا مطلوب مننا ما نصدقش كل الكلام ده،
وبالنسبة لحالات الاستغلال والتحرش النادرة اللي بتحصل، هي بتحصل في كل دول العالم، في أمريكا، في أوروبا، في يعني في كل دول العالم اللي بتستقبل سياح بيحصل بعض الحالات اللي هي فيها إساءة للسياح، أو بعض الحالات اللي بيحصل فيها استغلال للسايح. يعني في بلاد مثلا زي إسرائيل، السايح بيتفتش لمدة 3 ساعات في المطار، وبيتحقق معاه، يسألوه انت رايح جاي اسرائيل ليه، وايه السبب، وانت عرفت اسرائيل، بتحب اسرائيل، ايه اللي حببك في اسرائيل، وحاجات كده. تركيا نفس الحكاية، يعني الناس يقول لك هناك لازم تشيل فلوسك كويس عشان ممكن تتسرق. في جنوب افريقيا مثلا في اماكن ما تقدرش تمشي فيها، يقول لك ما تمشيش في المكان ده عشان هتتعرض للسرقة وممكن الاعتداء. فبالعكس انا شايف ان مصر من اكثر الدول امانا، ومن اكثر الشعوب يعني طيبة وتعاون. فيا ريت ما ننشرش الحاجات اللي هي، او ما نصدقش الحاجات اللي بتسيء لمصر وللسياحة المصرية. وشكرا ليكم.